تجين بالماي حبيبتي. هاي شلون جيتي؟ انت مو تحبين المي. انت مو تحبين المي. حبيبي، ما تقدرين تجين بالماي حبيبتي. هاي شلون؟ 1 2 3. يمشي وتجي. انتي خلبوساية، انتي خلبوساية، ملفوفة في العباية، ملفوفة مش مشاية. خليكي معايا، نفسي في زبادي وصعبي ولا عادي، هيخليني اروح لدادي واطلب منه الايادي. خلبوسه، انتي خلبوسه. الشو بشي. ايش بشي؟ لا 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 لا. ما ننتبه، وهاي اطفال مو زين علينا نكد. هاي شو مسوي البطة؟ يعني ما تبيض، من تكبر شوية تبيض. لا هسه شو تسوي يعني؟ شو تسوي اذا ما تبيض؟ من تكبر شوية تبيض، بس ترجع. هاي شو مسوي؟ يا الرايد عراق تفوت، احكيها ولا بسكوت، اذا ما تصدق تقدم، باول خطوه راح تموت. يا بابا، شنو خطبتك اليوم 25 بما انه انت شبيه الكاظمي؟ مو دائما انتم تقولوا لي يشبه الكاظمي. بابا، شنو خطبتك؟ لو عالمك لا يجي لا يعتني لي، اي قلبي دليلي، ما راح احب غيرك ابد، يا الهات حيلي منك يا ويلي. لو عالمك لا يجي ابد، يا الهات حيلي منك يا ويلي، لو عالمك كله يجي لو يعتني لي. هم دا نضحك، كان اطش المي، بس شلون حنام؟ وهذا من اطش المي من هالك. شباب، اليوم نروح ننام بالحديقة. هم دا نضحك. زين، باكر ما عندي دوام، هم زين. كلها ما تغير والله كويس. انه ما عنده سكنات ولا سكن عنده والله. لا لا، انا مؤخرا. شوفوا، احنا ما جايين ناكل ترى. ابد ابد، ما جاي okay. ناكل احنا. هذا الربيان الخالد، انا البرياني، هاي جوجو. ما عندي هذا شو اسمه، هذا مثل ادق لكم. راح تدعمك، راح تدعمك. هاي جوجو، حتى حضر اثنين تنظر ثلاثة يصير هي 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 هي. ايش عليك؟ هي هي. حتى حضر اثنين. مرة بوسك، مرة أشمك، أنا عايش عمري لاجلك، لا تظن بيوم أزعل. هاي هدية مال المساحة. والله هسه متابعين يشوفون شيء. يا هلا، تعالوا شو الله عليكم، نزلنا كل واحد شايل له شيء. انا خفايف مو حلو. ندمان قلبي عالشوق، على غرام، على غرام. قلت لك احب. يا يعني هم مقعدين بالصندوق وهم تخلوه عيط. انا ادري والله، حقوق الرجل وين؟ حقوق الاطفال. الو، شرطة الاطفال. شوف شوف. شلون حرقعت بالجنطة هسه؟ شوف شوف. لكم والله.